السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد أجمعين. اليوم راني وليت لكم بعد هذا الغياب الطويل بدرس جديد. عندي طابلية نتاع الأولاد بمناسبة الدخول المدرسي. بغيت اليوم ندير لكم الطابلية تاع السنة الأولى، عندها 6 سنين. قدام ما نقول لكم انا راني الوالده عندي توفات عليها ما بنتش في القناه. ان شاء الله طلبوا لها وادعوا لها بالرحمه ويسكنها فسيح جنانها يا رب العالمين امين. لابوبلين جبت متر ونصف يدير 35 في المتر، وجبت البي جبت متر ونصف يدير 3000 على المتر. هذه لابوبلين هذه مش شابه، هذه 35 في المتر. شوفوا نتيا المترا ها هي مترا منا، نتيا طوي على الطول، طويها على زوج. هيا رحنا طويناها، نجو هنا كي طويناها نعاودو نديروها على 4. خلي هذه المسافة، هذه المسافة هذه نخلو فيها 4 سنتيم. تحكمي هنا من الحافة هذه، ديري الطول، نشوفو الطول شحال عندها في الطول. الطول الكامل عنده 53 من الكتف حتى الركبة. حنا نديرو 53 هنايا. من الكتف حتى للركبة. نجو هنايا نزيدو 3 سنتيم حق الكفة. نجيب المقص، بسم الله، لتحت. هنا درك نديرو دورة الظهر. دورة الظهر عندها 30. احنا نقسمو 30 على 2 جينا 15. احنا نديرو هنا 16. درك احنا نفصلو من العنق، من هذه الجهة نفصلو العنق، ومنا نفصلو الإبط ونجو خارجين. من هذه الحافة نحطو المتر تاعنا نديرو 5، نعاودو نهبطو بزوج. ديري التحويرة هكا، هذا نتاع الظهر. نجو هنا نهبطو بزوج، ديري في الحافة نيشان. نجو من هذه النقطة ونديرو الخط نتاع الكتف. من هذه النقطة نهودو لحردة الإبط. حردة الإبط نديرولها 18، لخاطر علاش؟ خاطر نوسعولها، خاطر هذه الطابلية وتجي الفوق تلبسي الخشين وتلبسي الرقيق. هنا نديرو 18، نديرو الخط. نجو هنا لدورة الصدر. دورة الصدر حنا ما نعبروش منا، نعبرو كيما العنق، نعبرو من هذه الحافة. ها هي هذه الحافة منا نعبرو دورة الصدر. هنا نجو نعرضو نديرو 20، نديرو النقطة. شوف هنايا نديرو الزاوية القائمة. هنا ندخلو بزوج من هذه النقطة لهذه النقطة، نقوسوها كيما هاك. نجو من هذه ونجو هنا. انتي بغيتي تهوديها هكا نيشان، بغيتي ديريها ايفازي. حنايا شويه نخرجوا على 20 ونجو نديرو هكا، قوسو غير واحد شويه، خاطر هذه طابليه. قوسو واحد شويه ونجو نخرجوا هنايا.
هنا نعاودو نديرو واحد نص سنتيم الخياطه. الكتف نديرو العنق. هنا تخرجي هنا في هذه الزياده اللي درناها تاع 4 سنتيم. و35 سنتيم. هي 35 سنتيم. حنا نزيدو 2 سنتيم نديرو 37 للكفه. نقص هذا اليد نعاود ندير اليد واحده اخرى. بسم الله. هنا نجو ندخلو هكا، ونخرجو هنا هنا للزاويه هذه الاخيره هذه. نقصص هكا نجيبو حتى شوفي نتيا تطوي هذيك 4 سنتيم باش نعبرو العنق. القياس تاع العنق شويه نهودو في العنق. شوفي هنا هودي 5 سنتيم. نجيبو هذه الآلة راها في المحلات تنباع باش تعطيكم الدورة مليحة. شوفي حطيها كيما هاك وديري الدورة نتاع العنق. نجو نقص. بسم الله. شوفي هذه القطعة اللي بقات من اليدين نقلعوها. قطعة هذا جيب وهذا جيب. نديرو من هذه الزاوية، عبري من هذه الزاوية ديري 5. هنا 5 منا تحطيها كما هاك. تعاودي ديريها تقوسيها. شوفي باش نحكموا القياس نتاع العنق الظهر والامام باش نديروا لها الكول. شوفوا شو ديري هنا لصقي الكتف مع الكتف، وهو العنق نتاع الظهر والعنق نتاع الامام. احنا ما نعبروش منه، نعبرو من الخط هذا. شوفوا شحال فيها عندها 21. هنا نعبرو الكول نتاع العنق والظهر. نخرجوا ونجيبوا القطعه تاعنا. هنا نقلع واحد شويه، نخرجوا هنا. هيا راني جبت الجيوب وجبت البي. شوفي تحكمي البي كيما هاك، تحطيها على الطرف نتاع الجيب وخيطي على الجهه الخلفيه. بسم الله.
شوفي احنا خيطنا، نعاودو نقلبو. شوفي كيش نقلبو كيما هكا. خلو واحد المسافه هكا باش يجينا متقون ويجينا شباب. ودوك نخيطو على البي. شوفي كفيفه هنا الجيب، نكفوه كيما هكا على الجهه الدخلانيه. وهنا ما تخيطوش في هذه المنطقه، ما تخيطوش، خيطوا الجهه هذه. نجيو نحطوا من الابط نديرو 9 سنتيم، نحطوها هنا، هي 9 سنتيم، وخيط هنا باش يقعد لي الجيب مثبت. شوفوا معايا انايا كيف درت الجيوب ودرت لهم الكفه من الداخل وخيطتهم. بغيت هذه الكفه ندير لها الطرز من هذه الماشينه اللي راني درت لكم عليها فيديو. تدخلوا اللي ما شافتش تدخلوا تشوفوا كيفاش تخدم هذه الماشينه، الريغلاج تاعها، وتشوفوها باش تستافدوا منها. بسم الله. راني دايره واحد الطرزه باش تجيني هنايا هنا في هذه الحافه نتاع الجيب. بسم الله. نقرب لكم شويه. هو الطرز نتاعها. دوك نمشيو نديرو التكميله نتاع الطابليه في الماشينه الاخرى. نجيو هنا الكول نقسموه على زوج باش ندير لها البي في وسط بين القطعه والقطعه. البي كيما هاك. شوفي نحطوا لي بي اثنيه على زوج وحطيه كيما هكا وخيطي. نزيدوا القطعه الاخرى نحطوها فوقها ونخيطوا. البي يجي في الوسط. خيطنا نعاودو نقلبو، نربطو الامام والخلف. شوفوا معايا، شوفوا هاد نتاع الازرار نحطوها كيما هاك ونخيطو. هنا ندير واحد الفتحه. شوفي
هنا ندير واحد الفتحه باش كي نركب الكول ما يجينيش مشكوم. هاهي نديرو نحلوها. هاهي هذا نتاع الكول. نعاودو نزيدو الجهه الاخرى. هاهي باش كي نركبو الكول تجينا نيشان مع هذا الكول هذا تاع الازرار. نحطو الظهر. الكتفين. دوك نجو نديرو الوسط نتاع الظهر. نديرو الفتحه في النصف نتاع الظهر. نعاودو نحلو. نعاودو نديرو هكا على زوج ونجو نقصو. نديرو الفتحه باش نديرو الفتحه نتاع الظهر مع الفتحه نتاع الكول. نحكمو هكا وحده كما هاك ونجو نديرو هاك ونحطوها حتى لهنايا. شوفي فين جات. نخيطو جهه بجهه. شوفي نقلعو هذا الزياده. شوفي ها هو الكول. بقالي الكول هنا. شوفي هذه الجهه الفوقانيه، هذه الجهه الفوقانيه نطوو كيما هاك وندخلو لداخل هذيك الخياطه باش ما تبانش الخياطه هكا ونخيطو فوق الخياطه. حنا انتهينا. شوفي الكول كي جا متقون وما جاش فيه حتى ديفو. نجو دوك نركبو اليدين. ها هما اليدين. نجو نديرو الفتحه نتاع الوسط. نجو نحطو هنا في الكتف كي تخيطو. عاودو ديروا لها خياطه واحده اخرى باش تثبت الخياطه. تحطي الفتحه نتاعك نتاع اليد فوق هذيك الخياطه باش تعطيك النصف وتجيك نيشان. حنا كي كملنا اليدين نعاودو نفوتو عليها بخياطه هكا فوقها. شوفوا راني كملت ربط الجانبين. بقالي الكفه تاع اليدين نديرو كيما هاك. شوفي نحلو هاد الخياطه
ونديرو هكا نديروها شويه ريضه، على حساب 4 سنتيم. هي راني جيت باش نركب الازرار. راني باغي نركب الازرار من هذه الاله، الاله نتاع البريسيون اللي وريتها لكم في واحد الفيديو. ما وريتلكمش هذو الازرار نتاع هذا تاع الذكر والانثى. شوفوا هذا الذكر والانثى فيه هذا البيناس، هذا النوع، وعندها الذكر والانثى. ها هي الذكر وهو الانثى. شوفي هاي، هنا نعاودو نحلو. شوفي انا ركبت مركبه زوج، قالت لي هادو هنا. نوريكم وحده ولا زوج، شوفوها معايا. شوفوا عندها زوج هذا القوالب، عندها هذا نتاع الذكر وهذا نتاع الانثى، وهذا واحد بيناتهم. هذا يركب فيه هذاك الدبوس، هذا ها هو مركباته. ونركبه واحد هنايا، هذا تاع هنا الجهه الفوقانيه. شوفي حنا حاسبين المسافه بين هذه وهذه 8 سنتيم. يعني هنايا راني دايره 8 سنتيم وراني دايره نقطه. هيا نديرو بالمقص ولا لا عندك مسمار ولا، وتحليها هكا. هيا الثقب، شوفي ها هو الثقب. خاطر علاش نديرو الثقب؟ باش هذا خاطر هذا بلاستيك وكاين نضغطو عليه. ها هو دبوس، نجو نضغطو. بسم الله. ها هي شوفوا نعبرو قد المسافة هذه، المسافة هذه. هيا هنا نديرو 8. هو نجو نحطو دبوس ونعاودو نجو نحطو هذه. حنا نلصقو مليح. نعاودو نجو نديرو الثقب. الدبوز يجي منا الجهة الأمامية، ونخرجو هذاك المسمار نتاع الدبوز. ها هي دوك نجو نديرو المقابل اللي نحطو كيما هاك. شوفي دوك حنا نبدلو هذا قالب، هذا قالب وحده وهذا قالب وحده. شوفي هذا قالب نتاع هذا وهذا قالب نتاع هذا. شوفي كي دايرين. ها شوفي نجو نحطو هكا. زيري نتيا باش ما يجوكش عوج، خاصك لازم الاولى تكوني حكمتها كيما هاك باش تجيك ما يجيكش عوج. شوفي ها هي الثقب هذا، هذه مقابله هذا. حنا نديرو شويه خرجنا عليه، نديرو بالستيلو ونعاودو نثقبو بالمقص، نحطو دبوس.
نديرو هذا دبوس مختلفة، نديروها في الداخل، احنا نقولوا الجهة الدخلانية. نعاودو نجو نضغطو، هي شوفي نعاودو نجي نستمر في العملية. وهي الطابلية تاعي راها واجدة. وهذا هو الدرس نتاع اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.